سهلة الاسئله، هدوء. شنو هاي؟ شنو بس عطحنا؟ استاذ حبيبي، اللي يحكي بويه حمراء اريد على ورقته، مو بالقلم، لا. بويه اريد، اي كلها ضرب لي اياها، والاطراف هم دير بالك عليه شوي. هاي مرات ما انتم مطرديني على الورقه. اي تعرفت اللي قاري وملتزم وياي باليوميات راح ينجح ويجاوب. تجابك هنا يا ول، فجاة يشوف له واحد، تجابك هنا، دير بالكم عليه هذا عينكم عليه. اي هذا متوسل باللي بصفة يقعد حتى يرد له، والورا عازمة على غدا. اي هذا مضبط وضعيته، فانا اذا لقيت سؤال فارغ حاولوه. سهل اسئله. السؤال الثالث متعبين، والله متعبين. السؤال الثالث سهل، ما بشي. ادري ادري انت بيا صيغة تريده، ادري سهل. هاي شنو؟ اعرف اني اريد الطريقة اللي انت تريد الحل بيها، يعني جدول محشو الاطراف بالجبن spicy، شنو بدون دهن سلق، بس اريد افتهم هاي الجزئيه، فهمني وروح. متعبين متعبين، ما اقصر لكم ان شاء الله، والله لا هيك كل المناظر. وضح وضح، سهل الوضع، وضح، يعني اكو اسهل من هيك؟ وضح. بالمناسبة هذا السؤال الثالث، يجي وراء الرابع، لا حد يقول لي ما محتاجين شيء. اسئلة سهله. انت شو تسال يا اخي؟ انت مو عندك مفول اليوم يمي؟ انا توقعتك يا اخي، والله العظيم انا قلت هذا راح يطلع من اول دور. شنو هاللقوه هاي الزايدة يا عيني يا حبيبي؟ لا انت ذكي ذكي، تقدر تقدر تقدر. اقول لك انت اخوك بعد ازمال، ايش فجاة يشوف واحد اخوه مدرسه من قبل ولازم يذكره بيه، وهذا بالقوة لاقف المعلومه، بالقوة لاقف حاصره الدماغ، هي ضاربه شناطتين يلقف معلومه. فجاة يجي اخوك بعد انت سلم لي عليه، سلم عليه. اي هذا اخوه كنت درسه قبل سنتين. اي سبحان الله نفس الخشه. يلا محتاج؟ خلاص هاي ما انطي يعني، خلاص كان وراي قاعتين في مال. محتاج شيء بعد؟ هاي المناظر كلها هيك لازم. انني اتي مرة واحدة فقط، فان خسرتها فالثانيه مجامله. مراقبين خطيه ما لهم علاقة بشو اسمه، ما يعرفون شيء. اسالني اذا عندك شيء، اسالني. محتاجين شيء بعد؟ محتاجين لجوه.